نكونوا على طبيعتنا، واللي جاتنا في بالنا نقولوها. يعني غادي نقولوها، غادي نقول لها بغيت نبوسك ولا non non non. شوف، ديما السياق مهم صديقي، السياق مهم، كل شيء على السياق. كاين السياق اللي خاصك تكون على طبيعتك واللي جات في بالك تقوله، وكاين السياق اللي ما خاصكش، السكوت تيكون من ذهب. ماشي تكون على طبيعتك هو انك تكون بالبال وتتقول كل شيء دائما، non. السياق هو اللي تيحدد واش تهضر ولا تسكت. Okay الخوت، تهلاو. Sorry على هذا المباشر اللي كان محرتك شوية، ما عرفنا حيلتنا لا ال connexion لا الكره على هذه. كاس عالم جميل لكم كاملين، الناس اللي مشاركين، اللي الدول ديالهم مشاركة، الله يربح الجميع، الله ينزل الاهداف على الجميع، الله يعمر الشباكي ديال الخصم للجميع. والناس اللي دولهم ما مشاركاش الله يصبركم واحد الشهر ويتنسى هذا الشيء هذا. حمد الله غيكون هو الهداف ديال المنتخب. ولاد الذين كاع تيعطيو كره، لاحظتوها؟ تقول واش توصلوا كره، والو مسيد والو، عرفتي واقف تيتسنى خاوي ما مع حتى واحد، وتقول واش يباسيو ليه كره، والو. عرفتي فكروني في، عرفتي الناس القنيطريين القدام هما اللي عقلوا على هذه القضية هذه. شكون اللي عاقل على مرزاقه؟ عرفتي راه خاصك تكون قيدوم ديال الكاك في قنيطره باش تعقل عليه. مرزاقه عاقلين عليه، ناري حتى واحد ما عاقل عليه. حسيت براسي انا خصني وقيلا خصني نموت انا وقيلا. عرفتي من توصل لذاك الوقت اللي ما تلقى حتى شي واحد عاقل على داك الشيء اللي انت عاقل عليه، تتحس براسك بانك صافي حان الوقت باش تودع. هنا ما كاينش الناس، صافي كاع داك الناس اللي كانوا معاك ماتوا، بقيتي غير انت. المهم كان واحد اللاعب سميتو مرزاق، كان دوز واحد الايام خطيرة في الكاك، كان تيماركي ديما كان تيماركي. انا كنت ديما تمشي لل terrain العجاجه، ديما تيماركي. فبكثره ما تيماركي ولا الجمهور كله تيغوت غير سميتو، بحال اللي غاديين يتفرجوا في مرزاقه، ماشي غاديين يتفرجوا في عبد الرزاق وقيله كان سميتو ما عقلتش. المهم مرزاقه هي الكنية ديالو. فكانوا الناس تيمشيو تيتفرجوا في مرزاقه، ال terrain كله تيغوت مرزاقه مرزاقه مرزاقه. شنو وقع؟ اللعابه الاخرين ما حملوش، كلشي كرهو. هادو اللعابه اللي معاه غاروا، كلشي غار، وما بقاش تيشد كره من عند شي واحد. هكا تشوف بوحدو خاوي، ما كاينش اللي يعطيه كره، تيدور كره غير بيناتهم، واخا تخسر الفرقة ما عندهم ما سوقهمش هما. المهم هو ما يشدش كره، هو ما يشدش كره. بنادم تيغوت في ال terrain تيقول لك مرزاق عطية كره، والو ما يعطيوهاش كره. تفرجت في الماتش ديال جورجيا، المغرب وجورجيا، والله تفكرني به. وحمد ومريح بوحدو واقف تيتسنى وتيبكي، راه كره، والو. دفاع لواحد ليه، دفاع لواحد ليه، دفاع لواحد ليه. المهم حمد الله ما يشدش كره. هاد ولد الذين هذا شكون هذا؟ هو البران ديال الوداد واقيلا ياك. والو ما يلوحوش ليه كره. عطية الله ما عرفهمش انا هادو ديال الدوري المغربي ما تنعرفهمش، قليل تنعرف هذاك شنو سميتو هذاك ديال الراجا هذاك القصيور، ما تنعرفهمش، تنعرفش وجوههم كاع ديال البطولة ما تنعرفهمش. عارف المحترفين انا ديال برا، انا تنبقى انا تابع انا داكشي الفرقة ديال البطولة ديال والو، تبعوا الناس ديال الخارج اخويا. ففكرني بمرزاقه مسكين، ورغم ذلك غيكون هو الهداف ديال المنتخب بهدف واحد، صافي متعادل مع كاع دوك اللي ماركاو بيت واحد. المغرب غيماركي شي جوج ولا ثلاثة البيوت، واحد واحد واحد، يعني ما كاينش شي لعاب غيماركي جوج، وغنتقصاو في الثمن، غنتقصاو في غنتاهلوا، ولكن غنتقصاو في ال deuxième tour. هادو هما التنبؤات ديال كاس العالم. واصلا الكره حرام، ودوك الشرطات قصار بزاف تيبينوا ما تيستروش العورة، وما تبقاوش تنمروا بزاف. يعني نختموا بهذه القضية هذه، والله الا حشومه عليكم بالله، والله الا حشومه، والله يبكي القلب من الم ومن واحد الحرقة. من تيشوف التنمر. ما عنديش ابو كليبه، والله ما عندي ابو كليبه حرفي، يعني ما كاين لا مؤثرات لا والو. والله يبكي الانسان من الالم، من الحرقة، يبكي بلجاته ويبكي بكاء والله لو سمعه الجن الذين يسترقون السمع لبكوا من اجله. سبحان الله. وتتنمر صاحبي على بنت لابسه اللباس سكسي بمعايير خليجية، لابسه لباس سكسي بمعايير خليجية، شاريه tenue ديال المغرب بالثمن، وداخله مخلصة زبالة ديال الفلوس، وتتشجع المنتخب، وانت مريح هنا جالس تتحزق في السدادر وتتقول لها عاهره وتتبيع. باش عرفتيها اخويا انت عاهره؟ كنتي معاها، كنتي معاها نتايا. غنجيو من بعد لهاد كلمة عاهره، ولكن واش كنتي انت معاها بعدا؟ هذه اول حاجة. كنتي انت معاها مريح معاها وهي صافي، حيت هي في دبي ولا هي هنايا راه عاهره صافي، direct automatique automatique. غنجيو العاهره من بعد، ولكن نحيدو بعدا هادي صافي، حيت هي لابسه داك اللباس، لان هذاك هو اللباس اللي تيلبسو تما، هذاك هو، هذيك هي سيكسي بالنسبة لهم. ما عرفتش واش déjà مشيتي للخليج ولا ما مشيتيش، هكاك تيلبسو، هكاك تيلبسو، هكاك تيماكييو، هكاك هذوك هما السيكال اللي تيشريو هذيك. يعني انت اذا الا خدينا هذه الهضرة ديال انها عاهره لانها لابسه بحال هكاك، ولا دايرة داك الحجبان هكاك، ولا دايرة العكر هكاك، اذا كل البنات اللي كاينين في الخليج كلهم عاهرات. ما تنهضروش على غير المغربيات، كلشي عاهرات كلهم، حيت هذاك هو اللباس ديالهم. اذا انت بالنسبة لك اللي تيلبس هكاك عاهرات، اذا déjà عندنا مشكل هنا. نجيو دابا لكلمة عاهره، نجيو كلمة عاهره دابا. انت واش تنوض لك تولاله في المؤخرة ديالك الا ديك السيدة مشات وتزوجات بواحد السيد عنده الفلوس، ولا مشات خدامه في ديسكوتيك، ولا مشات خدامه في بار؟ شنو المشكل؟ انت ما انت الا مشيتي خدمتي في بار، ولا تزوجتي بشي وحده صوبت لك الاوراق، ولا تخلصات عليك شي حاجة، ولا معيشك بخير، شنو غنسميوك؟ عاهر ولا شنو غنسميوك؟ عاهر زعما انت، ولا هادي هانيه حيت انت راجل دير اللي بغيتي. انا ما عرفتش اش ضارينكم هاد الناس هادو، شنو ضارينكم؟ واش دارت شي حاجة اللي بين قوسين لا اخلاقية؟ Non. واش ضراتك انت في شي حاجة؟ Non. واش ضرات الانسانية في شي حاجة؟ Non. هي اختارت هذاك الطريق، شغلها هذاك. شوهاتنا يعني انت من هادوك اللي جامعين شرف الامة في الفرج ديال البنت. دابا انت الا حطينا لك شي ساطه دابا ونعستي معاها، شوهتي الامة؟ Non. شوهاتنا البنت، حيت البنت خاص ماشي انسان، البنت ماشي انسان، واحد قنبوله خصنا نحضي ولا تطردق علينا وتشوه بينا. منين تجيبوا هذا المنطق هذا؟ منين؟ كل واحد حر في شنو تيدير، مادام داكشي اللي تيدير ما فيهش مضرة للاخر. باش ضراتك هاد السيدة هادي؟ اقول لي انا باش ضراتك؟ باش اللي تيشوهنا، اللي تيشوهنا حنا كمغاربه هما هادوك الدراري اللي ملوحين في الزناقي، هو هذاك اللي تيسعى في الزنقة، هو هذاك اللي ما لاقيش باش يداوى، هو هذاك اللي تيموت في السبيطار حيت ما كاينش اللي يعالجو. هادو هما اللي خصهم يشوهونا، هادو هما اللي خصهم يشوهونا. ماشي وحده اختارت تعيش في الامارات ومشات تخدم ولا ودير اللي بغات، ماشي هادو هما اللي تيشوهونا. اللي تيشوهونا هو الكرامة اللي تتعفس عليها في بلادنا، هادشي اللي خاص يشوهنا. خاصك تحس بواحد الحقره من تشوف واحد المراة ما قدرتش تعالج، ولا شي واحد مات في السبيطار ما لقاش المساعدة، ولا شي واحد عايش في الكوابن. هنا خاصك تقول وتشوهنا بلادنا، تشوهات. اما هاد السيدة راه خدامه على راسها، ما دارت لك والو، تدخل العملة الصعبة للبلاد، هناتك من هادي، راه عايشه مع راسها بخير، ما خصها حتى خير. انا تنظن المشكلة فعلا، انا تنظن المشكل هو متكون من جوج ديال الحوايج. الاول هو المسالة ديال للاسف الذكورية في هذا المجتمع الذكوري اللي عايشين فيه، هو ان البنت عندها واحد القيمة قل، لان الا حيدتي ديك البنت وحطيتي دري اللي دري نقولوا بين قوسين تيفسد، ما حتى واحد ما غيهضر عليه باي كلمة. اللي يقدر يكون تيدير كرف من ديك البنت وحتى واحد ما غيهضر عليه حتى باي كلمة. علاش؟ لانه دري فقط. يكون دري تيبيع الخدمات ديالو الجنسية تيبيعها وما يهضر عليه حتى شي واحد حيت دري. لا، ما تهضرش عليه، انت اول واحد ما يهضرش عليه، حيت بالنسبة لك انت بنت ما خصهاش دير هادشي، لان بنت غتشوهنا ماشي دري. دري هانيه pas de problème. والدليل على ذلك ان دري يكون عنده تجارب جنسية حدث ولا حرج ويهضر عليها ويعاود عليها، ما حتى واحد ما غيشوف فيه يشوفها ناقصه، بالعكس ابقى اقول له واو والله الا درتيها واو واعر اخويا. تجي بنت تقول نفس الهضرة كلشي غيقول عليها بانها عايره، كلشي. فهذه هذه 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 يعني هذا الشق الاول. الشق الثاني تنظن انه حسد، يعني الذكورية كاينه والحسد، ان انت تشوف واحد السيدة اللي داخله وتتشجع وعندها الفلوس وهذه تيجيك داك الحسد، انا ما علاش انا مقوده عليا، علاش انا مقوده عليا وما عايشين الحياة طوران ودبي كل شيء بخير وانا مقود عليا هنايا ما عندي درهم ما عنديش في جيبي. فتيتخلط ديك الذكورية مع الحسد، تيتخلطوا تيديروا لنا هاد تيخرجوا في شكل تعليق تحت شي صوره ولا تحت شي فيديو، غادي شوهوا بينا وغادي يشوف هادي ولا من هنا وغادي نزيد. علاش هاد التنمر هذا؟ علاش ما تفرحش للانسان؟ هي فرحانة فرح ليها، او على الاقل ما تقول والو. ما عجبكش الحال صافي، ماشي ضروري تتنمر، خليها في قلبك. الدعاره حرية بطبيعة الحال، دعاره حرية. واحد باغي واش كاينه شي حاجة لا اخلاقية هنا؟ راه هذا هو السؤال. ملي تنقولوا لا اخلاقية، واش كاين شي مضرة للاخر؟ واش هي اغتصبت شي انسان؟ واش شي انسان اغتصبها؟ non. راه الا قلتي الدعاره بانها ماشي حرية، غنرجعك للمتعه اللي كاين في الاسلام، اللي كانت في الاسلام عند السنة، وغنقول لك شنو الفرق، شنو الفرق ما بين زواج المتعة والدعاره؟ يلا شنو هو؟ قول لي. كاين حتى شي فرق؟